بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم، بعد أن وبخهم الله في أنهم لم يتدبروا القول مع أنهم أهل تدبر لأن لغتهم سليمة وفصيحة، وأيضا إنكم إن لم تعرفوا الرسول فهو نشأ فيكم ومن أنفسكم. إذن فما الذي يدعو إلى هذا؟ أنهم يريدون أن تسير حركة الحياة على أهوائهم، وكل نفس لها هوى، فلو سارت حركة الحياة على أهواء الناس لتضاربت الأهواء في الحركة. إذن فلا بد أن تصدر حركة الأحياء عن هوى واحد، هذا الهوى الواحد يحكمه إنك لتهدي إلى صراط مستقيم يوحد المبدأ ويوحد الغاية ولا انحراف فيه. وفي آيات أخرى يشرح الصراط المستقيم ليس من عند محمد ولا من عندكم، إنما هو من عند الله، صراط الله. إذا كان الله هو الذي وضع الصراط يبقى على أقوى ما يكون إحكامه علم وحكمة وقدرة، والإمكانيات دي كلها تخلي الصراط. وإحنا قلنا الصراط المستقيم يعمل إيه؟ يديني أقل وقت ويوصلني بأقل مجهود ويوديني إلى أكرم غاية. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة. طيب ايه اللي خلاهم بقى يعملوا كده ما دام حركه الحياه تنتظم ولا تتعارضش ولا تتعاندش، ويبقى مجهود اي فرد عائد على الافراد الاخرى؟ يبقى الناس ليه تحرم نفسها من مجهود الاخرين؟ ليه؟ قال لك لانهم مكذبين بالاخره، ولو ما كانوش مكذبين بالاخره كانوا يرعوا مساوي هنا ويتبعوا منهج الله. ليه؟ لانهم سيؤولون الى الله ايلوله تعطي المحسن جزاؤه وتعطي المسيء جزاؤه. فاذا اللي فاسد الدنيا وعايزين يتبعوا اهواءهم انما فاهمين ان الدنيا بس هي دي ما فيش غير كده. قال لك لا، ده في حاجه ثانيه احسن. وان الدار الاخره هي ايه؟ الحيوان، مش حياه واحده، ده حيوان. هي دي الحياه الحقيقيه غير مهدد فيها، لا بان تزول عنك النعمه ولا بان تذهب وتسيب النعمه. وان الذين لا يؤمنون بالاخره عن الصراط الذي قال الله فيه انه مستقيم وانه صراط الله، كل ده ناكبون، يعني منحرفون عنه. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر يعملوا ايه؟ يعودوا تاني، وزي ما قال: واذا مس الانسان الضر دعانا لجنبه او قاعدا، او ما ينساناش ابدا، وهو نايم يدعينا وهو قايم يدعينا وهو قايم، مالناش شغل الله الا انه يدعي لنا. فإذا كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعونا إلى ضر مسه، وليته اكتفى بهذا. ده في آية ثانية يقول: وجعل لله أندادا. يقول لك لا، أصل الحكاية دي نفعت لأن أنا كنت مرتب لها وكنت مقوم لها فلان ومكلم علان، برضه يعمل لله أندادا إن هم اللي عملوه. فقال له: طيب يا أخي، في قارون قال له إيه؟ قارون قال: أنا أوتيته إيه؟ على علم عندي. طيب يا سيدي، مصدقناك. ما دام انت اوتيته على علم عندك احفظه على علم عندك بقى، مش انت اللي عامله على علم عندك، حافظ عليه يا سيدي. خسفنا به وابن ذي. طب فين عندك بقى يا سيدي؟ بقى اللي يجيب الحاجه ما يقدرش يعمل حتى يصونها، ده اللي يستنبط الشيء اصعب من اللي يقدر يصونه. فانت يا اخويا ما دام جايبه انت يبقى صونه انت بقى. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا، تمادوا في طغيانهم، والطغيان هو مجاوزة الحد، لأن كل شيء جعل الله له حدا مرسوما لا ينقص عنه ولا يزيد. فإن اتبعت الحد بتاعه الإنسان تستقيم حركة حياته استقامة بلا منازعة. فإذا طغى حتى ولو كان منه الحياة، الماء الذي منه الحياة وجعلنا من الماء كل شيء، إن طغى يعمل إيه؟ يغرق اللي هو الزرع اللي جابه بعد ما كان بيجيبوا الزرع وهو معتدل جاي كده على طريقة مستقيمة وبنروي ومش عارف ايه، يقوم لما يطغى الماء ويزيد، مع انه اصل الحياة والنبات جه منه والحياة جت منه، اللي جابه هو معتدل لما يطغى يخسره ويتلفه.
إنا لما طغى الماء حملناكم في إيه؟ في الجارية. فإذا ويقال لمن جاوز الحد طاغ، فإذا تجاوزه قلنا إيه؟ طاغية، جبنا له تاء المبالغة. فإذا تجاوزناه قلنا طاغوت. نعم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب. وقلنا الأخذ هو أن تتناول الشيء بغير رحمة، بعنف وقوة، تأخذه كده. ولذلك إن أخذه ده أخذ الإنسان، الألم بتاع المأخوذ من الآخذ يتناسب مع قدرة الآخذ. إن كان ضعيف شوية ويأخذه كده تبقى هين، إن كان قوي يروح جبده كده جبده. فإذا كان الله هو الذي يأخذ بقى، يبقى أخذه أليم شديد ولا مش أليم شديد؟ خذ الأخذ بمناسبة بإيه؟ بقوة الآخذ، فيبقى حاجة ما لا تطاق. حتى ولو أخذنا ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا. استكان، ساعة ما تسمع استكان فلان، يعني إيه استكان؟ لازم تقول استكان فلان للي كان متحرك حركة شريرة، وتقول إن كان هو إن كان هدش فلان انهد. يعني إيه؟ يعني إيه حصل؟ يبقى استكان يعني إيه؟ استكان طلب الكون، لأن استكان سين ألف وسين وتيه وكاف وألف ونون. اللي هو الألف أصبحها واو، كون، والكون هو الوجود. استكان يعني طلب وجودا جديدا، طلب وجودا جديدا غير الوجود الأول. طيب يستكين لربه، يبقى كان قبل ما يستكين يعمل إيه؟ متمرد على ربه. يبقى الاستكانة طلب كون جديد. الكون الجديد يخالف الكون اللي عليه الأول، كان متنمرد وبعدين إيه؟ انهد وهدي. يبقى طلب كونا جديدا أو طلب حالا غير الحال الإيه؟ الأول. إحنا نقول كده والله ده فلان استكان وبقى هادي كويس ومش عارف إيه، يبقى تغير حاله ولا لا؟ وأصل كان ديا من الكون وهو الوجود. الوجود ده نوعين: وجود مطلق أولي ووجود بعد وجود أولي. ما نقول مثلا ولد زيد، يبقى وجد زيد، اتولد وجد بس. انما وجد على هيئه ايه؟ وجد جميلا قبيحا، يبقى ده وجود تاني بقى. يبقى اذا الوجود فيه قسمين اثنين: وجود اولي ووجود ايه؟ تاني. وجد كان زيد يعني وجد، مش تبقى إيه؟ كان فعل وزيد فاعل، مش عايزه خبر لانها للوجود الاول، للوجود الاول. لكن ما تقول كان زيد مجتهدا يبقى جابنا وجود تاني اللي هو ايه؟ الاجتهاد. يبقى فيه وجودين: وجود اولي من عدم ووجود ثان طارئ على الوجود الاولي. كان زيد ايه؟ مجتهد، بقى هو موجود موجود. ولذلك يقول الحق سبحانه: فإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. طب كان ذو عسرة أين خبرها؟ مش كان بتاعة الخبر يا أخوي، ده كان التامة. فإن وجد ذو عسرة يبقى وجود بس. يقول لك تمنى فلان على الله أن يوجد له ولد فكان محمد، يعني فإيه؟ وخلاص مش عايز خبر ولا أي حاجة. فما استكان. والاستكان لمن بقى؟ مش لنفسه ولا للناس، استكان لمين؟ لله. ومعنى استكان لله أخذ أوامره بمنتهى الخضوع وبمنتهى الإيه؟ الطاعة. إحنا قلنا نرحمه ونعمل لهم مش عارف إيه، وبعدين برضه ما استكانوش. ولو أنهم علموا أن ما جرى عليهم من العذاب ومن الأذى وبعد ذلك ربنا رحمهم، يبقى غير لهم الحال. يبقى كان المقتضى إيه؟ الله غير حاله معكم فغيروا إيه؟ فغيروا حالكم معه واستكينوا. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. الضراعة هو الدعاء والخضوع والذلة لمن أخذ بيدك في شيء. ولذلك قال في آيات أخرى: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. يعني يستزوأوا شوية، لما يجي لهم بأس كده يلجأوا إلى الله ويعني شوية كده، إنما برضو يعملوا إيه؟ يتمادوا في إيه؟ في طغيانهم. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد.
إذا هم فيه مبلسون. مبلس يعني آيس، ما عادش له حاجة خالص. يبقى إذا برضه يردوا إلى الله يرحمهم ويكشف ما بهم من ضر، يستمروا على إيه؟ على غلوائهم، يقوم يجيب لهم بقى عذاب يبقى فيه يأس من الإيه؟ من النجاة، عن تجربة عملنا فيكم كذا ما حصلش حاجة، يبقى ما فيش إلا دي بقى. إذا هم فيه مبلسون. ثم يقول الحق سبحانه وتعالى: انني خلقت عبادي من عدم وامددتهم من عدم باقوات الحياه وبعد ذلك اعطيت لهم منهجا. فقول لي بقى مين اللي خلقك عشان نتفق؟ يبقى هو اللي يحدد الغايه. يقول لك انا خلقتك عشان تعبدني وتطيعني لاني لا امرك الا بخير لك، وهامرك باشياء ما تقعدش عليها بالنفس، ده عليك انت. لما عبدتنيش تحصل ضرر ولا عبدتني يحصل نفع. يبقى الذي حدد الغايه مين؟ اللي صنع. وده كلام منطقي احنا بنعمله في نفسنا. ما خلقت الايه الجن والانس الا ادي الاصل، يطيعون اوامري. طب ادي الغايه. والصيانه، قانون الصيانه لازم انت خالفت توجيه من قانون الصيانه. فاذا خالفت توجيه من قانون الصيانه الايه مت ايه؟ ودها للصانع. ولذلك قال: ولو ردوه. يردوه لمين بقى؟ زي ما بنرد الثلاجه لصانعها نرد الحكايه لاوامر الله، نشوف ايه اللي مخالف. ولذلك اذا رايت كونا فيه اختلال في اي شيء فاعلم ان حكما من احكام الله قد عطل. اذا رايت فقير جائع ولا فقير عريان ولا فقير، اعلم ان في حكم معطل. اما ان السعي الى الرزق، ما حدش بيسعى وسايبين الرزق كده في الارض، يبقى حكم من احكام الله. امشوا في مناكبها وكلوا من هذا حكم معطل. او حكم مش معطل، اشتغلوا وجابوا القادر اشتغلوا بقى ظن بما جاءه على من لم يقدر على العمل، يبقى في حكم معطل. ولذلك اذا كانت الاحكام تعطل ده بحساب، كل حاجه معموله بحساب. زي ما قلنا احنا: ايات تلفت الى وجود القوي القادر الخالق، وايات تثبت صدق البلاغ عن الله، وايات تحمل منهج الله. يبقى احنا عايزين ثلاث انواع من الايات. الايات دي كلها عايزه وسائل ادراك عشان ندركها. ايات كونيه لازم نشوف نسمع نقعد نفكر فيها. قال: اديني خلقت لك ادوات الادراك، مالكش حجه عندي. هات بقى. قال ايه يا سيدي؟ وهو الذي انشا لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون. ده كأن العملية دي كانت تستحق شكر كتير. قال لك ايوه. ففيه سمع ادي وسيلة ادراك، فيه بصر ادي وسيلة ادراك، فيه افئدة ادي وسيلة ادراك. احنا عندنا كان زمان لما يجوا يعلمونا يقول لك ادوات الحس الخمسة اللي هي ايه؟ السمع والبصر والانف والشم والذوق واللمس. دي كانت زمان هي اللي معروفه، لكن العلماء كانوا بيحتاطوا لمنطقهم عشان ما يبقوش كذابين، لانهم ما عرفوش اجهزه الادراك قد ايه. ده اجهزه الادراك دي كتير، انما دي الظاهره ولذلك يسموها الحواس الخمس الظاهره. الله، اذا في حواس ثانيه مش ظاهره. قال لك واكتشفوها بعدين. اذا الحواس في حواس مداريه وفي حواس ظاهره اللي هي عمده الحواس، اللي هي اللي هي عايزينها في البلاغ التكليفي. لان لما يجي رسول يبلغني يبقى لازم اسمع منه. يبقى حاسه السمع ده ضروريه عشان البلاغ. واسمع منه اول حاجه والله ان كنت مؤمن باله خلاص، مش مؤمن باله يدللك على ان في اله، يقول لك شوف الكون، يبقى البصر جه. اعرض بقى المرئيات والمسموعات وشوفها كده جت ازاي، والاله اللي بتسمع دي والاله اللي بتبصر تركب ازاي. تقوم تبتدي تفكر تفكير سليم يصفي لك على ان اللي عمل الهندسه دي حاجه في منتهى الحكمه والدقه والهندسه. يبقى انتقلت المعاني المدركات اللي هي من سمع وبصر الى الى الافئده، وبقت قضايا ومبادئ تحكم حياتك. الاول انت شفت النار وبعدين قربت لها كده باللمس قامت حرقتك، قمت كل ما تشوفها تبعد عنها، اتكونت قضيه عقليه عنك ان ده هي تحرق. يبقى اذا المعلومات اللي تستقر في القلب لتصبح مبادئ تسير عليها حركه الحياه من اي شيء تاتي
من وسائل الادراك، وبعدين العقل يشتغل في وسائل الادراك دي ويقلب فيها لحد ما تطلع القضيه الايه اللي هي الثابته، ويقوم ياخدها مبدا، ولذلك تستقر في القلب ونسميها ايه؟ عقيده. عقيده يعني ايه؟ يعني حاجه معقوده بقى، ما تتحلش، مش عقده وشنيطه تروح كده. ان كانت الحاجه ما بقتش عقيده ومعقوده كده يبقى دي مشروع بس، يبقى لو عملتها كده تنحل، تبقى مش عقيده. عقيده هي المبدا اللي ينتهى اليه من وسائل الادراك وتستخدمه في حياتك كمبدا ايه؟ كمبدا عام. يبقى ربنا عمل لنا ايه؟ تكلم هنا عن الايه؟ عن الحواس اللي هي لها تاثير مع الدعوه، السمع والايه؟ والبصر، وبعدين الايه؟ الافئده. تجدها مرتبه هذا الترتيب في كل ايات القران. ان السمع والبصر والفؤاد كلها، سمعكم وابصاركم وايه؟ كل ايات القران بهذا الترتيب، ايه؟ سمع وبصر وفؤاد. سمع وبصر دول عمده الادوات الحسيه، لان الشم يعني قليل في والذوق قال لك هم دول اللي في الدعوه والدين مطلوبين سمعا وايه؟ سمعا ببلاغ الدعوه، خلاص، وبصرا عشان تشوف ايات الله في الكون. يبقى دول هم الايه؟ الاساس. اذا موجودين بالترتيب. قال لك والعلم الحديث اثبت صدق هذا، انهم مترتبين ترتب من خلق عن ايه؟ عن حكمه وعن علم. سمع وبصر وفؤاد، ما فيش واحد يجي قبل الثاني. قال لك تعالى بقى، اهو السمع ده الاطباء لما جم على وظائف الاعضاء قال لك اول اداه تؤدي مهمتها في الانسان هي الاذن. الوليد يولد كده، الطفل كده، وبعدين تحط صبعك قدام عينه، ايه اللي يحصل؟ ولا يرمش ولا مش شايف لسه، ما يجيش من 3 ل 10 على ما يتكون عنده الابصار. انما طب يصرخ في ريحه يفزع. يبقى اول حاجه بتؤدي مهمتها ايه؟ السمع. ادي واحده. وبعدين البصر يجي، ومن السمع والبصر وتكوين الاراء يوجد الايه؟ الافئده والقضايا اللي في النفس. يبقى اذا ترتيبها ترتيب ايه؟ ترتيب خلقي وترتيب تكويني. شيء اخر ان السمع كمان بما انه هو اللي يؤدي اول مهمه، هو الادراك الوحيد في النفس الانسانيه الذي يصاحب الانسان في كل اطواره. النام برضه يسمع، لكن العين لا، النام تتغمض ولا يشوفش. ليه؟ قال لك لان الاذن دي بها الاستدعاء، بها الاستدعاء، وما دام الاذن بها الاستدعاء يبقى لازم تفضل ايه؟ منتظره مهمتها. لكن العين وانا نايم ما اشوفش خلاص، ولا نجيه ظلمه ولا اي حاجه ما اشوفش خلاص، يا ظلمه فيه احجبها يا ظلمه في المرء ما اشوفوش. لكن الاذن لا. ولذلك قلنا زمان ان الحق سبحانه وتعالى نظرا لان الاذن اول اداه تؤدي مهمتها ولا ما تسيبش مهمتها ابدا كاي شيء. الذوق لا، اما تدي له اكل، اللمس اما تلمس به، العين اما يكون فيه مرئي، انما الاذن دايما. ولذلك قلنا من اعجازات البيان القراني انه يجي في اهل الكهف، هيكونوا في كهف، والكهف في جبل، مش كده؟ والجبل ده بيبقى في صحراء، والصحراء فيها بقى وحوش وحشرات وفيها زئير ورياح وفيها مش عارف رعد وفيها برق، يعني اصوات ايه؟ كتير. فلولا ان سمعهم باقي معهم كشأن الخلق جميعا كانوا يفزعوا في النوم. ولذلك يقول فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ضربنا على الأذان عشان ما تسمعش، لأنها لو سمعت ايه؟ ده هينيمهم قد ايه؟ 300 سنة وكذا. ده الواحد لما بيشبع نوم شوية يبقى خلاص أي حاجة تحركه، فاللي هينام 300 سنة ده يبقى ايه؟ ده أي بس حاجة كده خليه يصحى. طيب في أشياء لها مغاليق وأشياء في الجوارح دي ما لهاش مغاليق. العين تقدر تغمض ولا تشوفش، إنما الأذن لها إيه عشان تقفلها كده ولا تسمعش؟ مفيش. يبقى إذن الصوت إذا قيل الآذان جميعها مفروض عليها أن تسمعه،
يبقى الصوت اللي يحصل يبقى للجميع. لكن حاجه مرئيه انت تغمض وانا ما غمضش، يبقى يتعدد ولا لا؟ انا اشوف حاجه وانت تشوف حاجه، تتلفت ليدي وانا تتلفت، انما الصوت مفيش. ولذلك افراد السمع في كل ايات القران. السمع ايه؟ واحد، لان ماليش خيار في ان اسمع او لا اسمع. لكن البصر اغض اود بصري كده، انت تشوف دي وانا اشوف دي، يبقى ابصار متعدده ولا لا؟ يبقى تجمع الابصار. يبقى اذن الترتيب منطقي، سمع وبصر وفؤاد، هذه منطقي. التكويني منطقي، لان السمع يوجد اولا وبعد ذلك ايه؟ البصر، وبعد ذلك الافئده بتتكون من بعدين. كلمه الافراد والجمع دي مفرد لان مالكش خيار في ان لا تسمع، انما لك خيار في ان تبصر. اذا فالمبصرات تتعدد بتعدد الابصار، ولكن السمع لا يتعدد بتعدد الايه؟ الاذان، كله يسمع، يبقى لازم كلام واحد. وبعدين تيجي في القران تجد ان الترتيب ده، السمع والبصر والفؤاد، كله ماشي في كل ايات القران. لم تختلف الماده الا في ايه واحده. لما تيجي يوم القيامه بقى وتبص تلاقي الدنيا قايمه تقول ربنا ابصرنا وسمعنا، اتقدم الابصار على السمع، لانك تفاجأ بالمرئي قبل ان تفاجأ بالمسموع. شوف الدقه بقى الله. يبقى اذن الايه جايه بايه؟ بترتيب، لان اللي قايلها هو اللي خالق، اللي قايلها هو اللي ايه؟ هو اللي خالق. بعد ذلك يقول انت لا عذر لك عندي، اعطيتك سمعا لتسمع البلاغ عني بواسطه الرسول، واعطيتك عينا لتلتفت به الى ما يلفتك الى ايات القوه، واعطيتك فؤادا عشان تاخد من ده وده تعمل حصيله كده وترتب امورك وتبقى كويس. يبقى انا ما خدتكش على مشمك، انا وضبتك، خلقتك من عدم وامددتك من عدم ورتبت لك مسار الادراك ترتيبا منطقيا بحيث لا عذر لك في شيء من هذا. يبقى اذا ربنا جاب الايه دي عشان ايه؟ عشان يقول اوعوا يبقى لكم اهواء متعدده وما تسمعوش الرسول، لانني مديكم الالات، مديكم السمع والمسموع، ومديكم البصر والمبصر، ومديكم الافئده وما ايه؟ وما تعيها. يبقى انا عملت ايه؟ نعم. وهو الذي انشا لكم السمع، ادي واحد، والابصار والافئده. كان من الواجب لما تشوفوا اثرها في ادراكاتكم، كان يجب انك انت سمعت تسمع حاجه تقول سبحان الله، سبحان الذي خلق. ساعه ما تشوف منظر جميل كده سبحان الذي. كل ما تقدم العلم يصل الى ايه؟ الى مجهول من المجهولات التي تزيدنا معلوميه بخالقنا. نعم. وهو الذي انشا لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون. هو قال قليلا ما تشكرون، ده كويس يعني، برضه يعني ما بستفناش قوي، ما بتشكروش. قال برضه ان شكرتم ايه؟ قال إيه؟ ليه؟ قال لك لان اقل ما في الشكر. هو واحد يقول لك والمراد بقليلا العدم، يعني قليلا ما تشكرون انتم لا تشكرون، انما عبر بعدم الشكر بالقله. نقول له لا يا اخي، ده كلام موزون من رب. قليلا ما تشكرون يبقى لازم في شويه شكر برضه، بس مش كتير. قال لك ازاي؟ قال لك لان انت مثلا لما تكون عينيك كويسه كده وماشي في الطريق ومش عارف، وبعدين شفت واحد اعمى يا عيني ماشي يتعثر، شوف بالفطره كده تقول الحمد لله الحمد لله. ساعه ما تشوف اي افه اقلها يعني ما تعرفش النعمه بتاعت العين دايما، انما تعرفها لما تشوف واحد محروم منها. الله، ماشي كده برجليك ومش عارف، وبعدين لقيت واحد مش قادر يمشي ورجليه مقطعه ولا بتاع، تقول الحمد لله كده فطره. يبقى ده لون من الايه؟ لون من الشكر. ولكن الله كان يريد ان تصحب نعمه الشكر دايما. كل نعمه تبقى لها ايه؟ شكر. كل ما اشوف اقول ما شاء الله ما شاء الله، لا قوه الا بالله. ولذلك الانسان يقول لك ايه؟ فلان لما يشوفوا حاجه جميله يقول لك يحسدوه، عين تحسد. ربنا عامل الحسد عشان كده. ليه؟ قال لك عشان ينبهنا، لانك انت ان كنت عايز تصون النعمه اللي ربنا انعمها عليك اوعى تنسى صانعها ابدا.
إن قلت عند أي نعمة ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا ترى فيها سوءا أبدا، لأنك أيقظت بما شاء الله قانون الصيانة، رددتها إلى من اللي عمله، وما دام رددتها إلى اللي صنعها خلاص تصان، ما يجراش فيها أي حاجة. لكن الإنسان لا تصاب إلا إذا كان إيه؟ ربنا اداله ابنه جمال، اداله ذكاء، وبعدين إيه؟ غفل عن هذا، تقوم العين تيجي تهفه. ليه؟ لأنه مش دافع قانون الصيانة. وهو الذي زرأكم في الأرض. زرأكم يعني بثكم ونشركم من الذر، يعني زي ما يكون ذر كده ونطركه كده في الأرض. طب ودي إيه يعني أم قال لك إيه؟ علشان الأرض تعمر كلها، هنا شوية وهنا شوية، ولذلك تتعجب إن في ناس يعيشوا كانوا زمان في وديان، والإديان دي بتزرع ومخصبة والأنهار ماشية فيه، وناس يعني قاعدة في صحراء جرداء ومستنيين بس شوية مطر ولا مش عارف إيه عشان يجي لهم، بقى ما يتلحلحوش يروحوا عند وادي يقعدوا فيه أبدا، ويقعدوا كده ويحلى لهم ويرضوا عن ربنا ويبقوا عايشين عيشة الكفاف. ودي حدثت بعد سيل العرم. سيل العرم قام وغرق الدنيا، وسيل العرم ده كان مخليها اليمن السعيد زي ما بيقولوا، وبعدين لما سيل العرم قام وغرق الدنيا الناس طفشوا من ايه؟ من البلاد. قال لك يا اخويا انا اقعد 3 ايام ابحث عن ميه، والميه ما تجينيش كده تعمل فيها اللي عملته فينا دي. يبقى اذا البث ده له حكمه ولا لا؟ البث ده ربط اناس لاجل ارزاقهم، ارزاقهم لسه هتيجي قدام وراضيين بها وقاعدين. والله كانوا يحكوا لنا انهم يقعدوا في الكويت، قال لما يقعدوا باسبوعين على ما تيجي سفينه جايبه لهم شويه اكل. هم ربنا سبحانه وتعالى يقول وصبروا، ما تمردوش على الله، ما قالوش ايه القفله دي، لا نسيب ايه، لا ربنا قال لهم طب خدوا بقى انتوا يعني. وهو الذي زرأكم في الارض. زرأكم نشركم، والنشر في التفريق. اوعى زرأكم دي تفهموا انكم فلتوا منه واليه تجمعون. يعني مسألة يعني نشرناكم لحكمة وجمعناكم لحكمة، ما حدش خرج من إذنه. وهو الذي يحيي ويميت. يحيي ويميت دي هي اللي كانت في الجدل بتاع ألم تر إلى الذي إيه؟ حاج إبراهيم في إيه؟ أن آتاه الله الملك. قال أنا أحيي وأميت. لما قال له ربنا يحيي ويميت قال إيه؟ قال له أنا أحيي وأميت. سيدنا إبراهيم عرف إنه دخل في سفسطة بقى وكلام فاضي. قال له طب بتحيي وتميت إزاي؟ قال له أنا أحكم على ده بالقتل وبعدين أعفو عنه، فكأنني إيه؟ أمت وأحييته. أنتم ما أمتوش ولا حاجة، ده أنت تركته. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.